صباح الخير عليكم، السلام عليكم. مزول في اللون. الأخ حسن عدلي يتكلم من غرفة Cité Les Dunes، الغرفة العائلية المحترمة. راني في bâtiment جديدة، حي كثبان، عمارة ألف. المشروع اللي داروا الأخ عروش خير الدين وحميد خليفة أحمد العهدة تاعهم اللي بالمشاريع bien sûr. حبيت بك ندير هذا الشريط في حومتنا، bien sûr حومتنا اللي نحترموها. راكم تشوفوا هنا، دوك راح نبدا نشوفوا la finition. داروا تقدر تقول هذه 80% ومازال يديروا les retouches اللي يسقموا لي بقى. هذا ما كان. دوك نشوفوا كيفاه نصوروا. لازم الناس يدنا طوموبيلات ماشي معمرة. دقيقة سمحولي، هنا لازم كلش الصبر. ها دقيقة طولها. خويا السلام عليكم، عطينا نصور الله يجزيك خو عن مدام بك تشوفوا عندي خو هكذا. هلا هلا هذه كلبه كلبه تاع تاعي كلبه كيف كيف. اي توحشت على بالك، راني vacances خليتها وحدها والله في غلاسكو سكوتلاند. وين؟ في سكوتلاند غلاسكو بريطانيا. Hello hello، الفوق الفوق le nord. Hello hello nord قاعد. Hello وين هذه؟ وين هاك جايبها هنايا؟ وراك انت؟ انا Non وراك بصح هنا برك. هنا برك. اوه اخو استنى زين. انا المرا قالت لي خافت تجيبها عباك. لا normal. او و normal لما سخانه ما تجيني والله غير نصورها ودوك نبعثها لها. ها فيديو لها يا خاوتي. Hello hello. بس عليها 7 mois برك. ايه pup oui pup. Hello هيا. الله ها Hey Dorita, you can see, look. Beautiful. وهذا واسمع la race هذه cockapoo. والله ما على بالي، ما نعرف. Non واسمع تعيش شحال تخاف من حارق. والله هذه موافقة لنا خلاص. Hey Dorita, you can hear fireworks, but look, she never gets frightened. Beautiful, beautiful. C'est un plaisir. والله غير 7 سنين المراة ما جابتهاش. ها شحال شابه صغيرة شابه بزاف خو. هير شوفي ايفا ايفا شابه يا خو الله يبارك. Hello Hey Dorita, you can see. I don't know why you're getting fright. Huh? Beautiful. Look, she's 7 months only. Just with pup. And very hot. Very nice, huh? Look her tail wagging, you can see. تجيبيها والله غير 7 سنين ما جبتهاش. عباك 7 سنين نتقلق. بالدار عندي كل شيء هنايا. Ça dépend دوك اذا موالفه تما تخاف لك، كيما هذه زايدة هنا موالفه هنا. إيه. هو تاعي محرقة خلاص تحرق تجري. Normal سيمي يجوز عليها محرقة normal. صافي زادت هنايا مال. زايدة هنا وربي هنا. C'est un plaisir خو. هذه parce que زعما انا ما نويتش نربيها ولا جات عندي لقيتها. هو تاعي يا خا ملوك ما تعيش معاه ما يحس روحو à l'aise. ايفا اسي هاي روح قصة ما تشوف نشوف. Look Dorita, look how nice it is. 7 months only. والله ما تخاف يا خو تاعي تصوتي وتهرب. اه شابة تاني راهي relax يا كاع. ايفا ها ايفا. Look her face, Dorita, same. She look like Lanza. شابة عروسة يا خالتي عينيها شابين. Very pretty Dorita, look. الله يسترك خويا. واش من la famille هنايا؟ هنا la famille كيسير. وشنو؟ la famille كيسير. كيسير. عايشين هنا نتوما؟ عايشين هنا. بكري. بكري. Ça fait plus de 20 ans. 20 ans. Plus de 20 ans هذا ما كان. Ça fait ماشي. ماشي vraiment vrai. ما نعرفكش لا. ماني شو حبيت نسقسيك خوك، كان عندي déjà 29 ans مش فاهم. Parce que هنا la plupart تاع les dunes كاع في انجليز تقريبا. Non قلت لك عندك 20 سنة هنا. انا déjà خرجت 29 سنة، صافي 9 سنين الاولين ما يكون. ها باش حبيت. السنين الاولين ما كنتش انا كايتي، دوكا 28 هكا 93. وعندكم 20 سنة ملي جيتو؟ عندنا 20. هاي واش حبيت نقصد، le nom ماهوش في راسي. كنت تسكن هنا واقيلا؟ نسكن bâtiment الاخرى، bâtiment القديمة. ايفا. Look her tail, look, beautiful, look. Eva, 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 here, here. Look, look, she give kiss. Eva, come here, here. الله يعطيك الصحة خويا، ça me fait plaisir خو. هكذا باش ما تقلق. والله غير مشينا، هي خايفة على خويا جا من فرنسا، جاب وحدة صغيرة عندها واقيلا من قبل ما زادت ديالنا، يا ربي واحد. حاب نخلي لك ال numéro كي تجيبها، روح تجيبها تريح مع هذه. ايه ça me fait plaisir، واحد 10 سنين جابها هو وولادو كاع bien، جابوه غير ولاو لفرنسا توفات لهم، قال لك مرضت في الجزائر، المراة شدتها على بالك، شدتها في عقلها باللي لو كان حياتها باك ما تقدرش تخليها، جبتها Aucun problème، جبتها زوج سمانات. ايفا ايفا هي ارواح ايفا، باينة باينة bien، باينة راهي مهن très bien، شوف ما تحبس ايفا. والله ما تخاف يا خالتي، ايه ديالك كيف تهرب. هذه مؤلفه يجوز عليها سيمي دوكا. يا دوك نبعثها لها كاع تخلع 7 دقائق très bien خوف. الله يسترك خويا.